السلام البنات، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم اربعة الانواع ديال معجون الاسنان من ماركة ايميل ديامو، كل واحد فيهم علاش كيصلح، وغادي نقول لكم شنو الفرق بيناتهم، وخليكم معايا تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخير. نبداو بهذا اول واحد. هذا النوع هو القديم والمعروف، كيساعد في التبييض ديال السنان وكيعطيهم اللمعان. هذا مزيان ليك الا بغيتي التبييض ساهل وسريع. وهذا المعجون فيه اكسجين نشيط وبيكربونات، كيعطيك النفس منعش وتبييض في نفس الوقت. مزيان ليك الا كتقلب على النفس زوين طيلة النهار زائد تبييض. وهذا النوع فيه الفحم النباتي، كيساعد على ازالة البقع ويعطي تبييض عميق وفوري. هذا مزيان ليك الا كتستعمل بزاف القهوة او اتاي وبغيتي تبييض قوي على السنان. وهذا النوع الرابع والاخير، هذا مخصص للناس اللي عندهم السنان حساسين، فيه نترات البوتاسيوم اللي كتهدي الالم وكتهلا في اللثة. هذا مزيان ليك الا كتحس بحساسيه في الماء بارد او السخونه وبغيتي تبيض بلا ما تادي السنان. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم، وكتبوا لي في التعليقات شنو النوع اللي جربتوه، شنو كان الراي ديالكم، وما تنساوش j'aime وتعليق. وبسلامه عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.